مشى اللاعب وليد الكارتي، وليد الكارتي في الجهة اليسرى دائما كيحتفظ بالكرة امام منير سون سيزار. غادي مرة تمريره جميلة، ياسين الكردي بامكانه المرة هذه محاولة لفائدة فريق الوداد. ياسين الكردي وهدف، هدف اول لفائدة فريق المدافع ياسين الكردي اللي كيمرر مالك ايفونا بحس هجومي. 36 الف متفرج. مرة اخرى وليد الكارتي، طريقه جميلة باش مرر يعني المحاولة والتمريره في اتجاه مالك ايفونا، لاعب بحس هجومي. لاحظوا المراوغه، ياسين الكردي رفع الراس ديالو، خدا يعني محاولة فائدة فريق الوداد البيضاوي. شنو غادي يعمل؟ تواجد بكاري كوني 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 بامكانه التسديد، استاد وهدف! بكاري كوني يشعل المدرجات من جديد. هذا الشكل بهذه الطريقة كانت تمريره جميلة من وليد الكارتي. بكاري كوني خدا الكره امام ثلاثة ديال المدافعين. لاحظوا وليد الكارتي يعني مرر و يعني مالك ايفونا خلى الكره، تمكن انه يفك هذه الكره. بكاري كوني، محاولة لفائدة فريق الوداد وهدف ثالث والموقع مالك ايفونا اليوم. لاحظوا حتى الاخطاء ديال الدفاع ديال فريق الكوكب المراكشي اللي خلى مالك ايفونا ياخذ الوقت ديالو في انه يوضع الكره. هذه المرة الكره ديالو تعاد. لاحظوا خالد سقاط مشى للريط الهجوج، كانت هناك مضايقه، اعتقد كان هناك مضايقه. مالك ايفونا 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 يسجل.